حسن يتلاحق كرفة. انا الحجية تخبز، اكل لي ثلاث خبزات على التنور. بعد من غير ما تصب لي تشريبه لو هاي شنو الساعة بالخمسة؟ شغلتك ترى تعبانة. يقبل 5، ترى يقبل 10 النوم. هاي بالايام الاعتيادية. بالاعتيادي. بشهر رمضان. إيه. يعني تذوب روحك بال9 بال10 تتحمل؟ انخرط اروح اظل نايم. على توسد الفروخ ما يحاكوني بعد. ها ابوي ايش بي؟ قلت لهم عوفوني. بس على مود ما تاكل بس هاي. على مود ما اكل. بس لان ما اكلت شنو؟ البيت يدخل الدار. هاي الوجبة بالضيم. يسدون الباب ويشتغلون برا. بالله عليك. اي والله. الصلاة قوة. بينهم وبين روح عارك، خلنا اقوم اصلي. بعدين خلنا مو هسه. اي بس اقوم من حرورة قلب اقوم. اي تلزقها شلون ما كان. اي شنو شغلك؟ عماله. عنده 4 جهال. حقيقة. والله والله ذولا نقبل جباههم ورؤوسهم العمالة. اي والله. اخو بشوف عينك شفتنا. وطبعا بالمناسبة العمالة في شهر رمضان اما يشتغل يعني من ورا السحور ويروح يحل ب 12، او يشتغل من الفطور للسحور حتى يبقى بالبيت بالنهار لان ما يتحمل، جوعان وتعب وحاره شو تسوي؟ إيه. عندك 4؟ اي والله عندي 4، عندي واحد حليب صغير. وعندي مدرسه. وتعرف وهي 25. اي لا هي لو مستمرة 25 هم خوش. لا وين؟ هي العمالة وين ما؟ هي هم ماكو شغل. اي ما. اي ماكو الله شغل. يوفقك ويعزك. الله يسلمك. الله يبارك فيك. ابقى ويانا ابقى ويانا.